بسم الله الرحمن الرحيم. ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو. ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو. ذلكم الله ربكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو. ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو. ذلكم الله ربكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو. لا إله إلا هو فأني توفكون. كذلك يؤفك الذين كانوا بآيات الله يجحدون. ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو. لا إله إلا هو فأني توفكون. كذلك يؤفك الذين كانوا بآيات الله يجحدون. الله الذي جعل لكم الأرض قرارا
الله الذي جعل لكم الأرض قرارا الله الذي جعل لكم الأرض قرارا الله الذي جعل لكم الأرض جعل لكم الأرض جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء صوركم فرزقكم من الطيبات الله الذي جعل لكم الأرض قرارا الله الذي جعل لكم الأرض جعل لكم الأرض جعل لكم الأرض قرارا وصوركم فأحسن صوركم فرزقكم من الطيبات ذلكم الله ذلكم الله ربكم الله ربكم فتبارك الله الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات ذلكم الله ربكم الله ربكم فتبارك الله ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين هو الحي هو الحي هو الحي لا إله إلا هو فادعوه لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين
الحمد لله رب العالمين. صدق الله